Voilà, donc on a enregistré, c'est la troisième partie de la séance de révision. Voilà, donc on a fait l'hyaloplasme. Donc on a les notions les لازم نشفاو عليهم في l'hyaloplasme اللي هما la définition تاع l'hyaloplasme تاعنا وشنو هي. Donc هذه الحاجه c'est la plus importante plutôt في هذا le mini chapitre. Donc on a le cytoplasme. جميع حاجه تكزيستي داخل la cellule. Donc il est constitué de morphoplasme اللي هما les organites, noyau, réticulum, Golgi, vacuole, mitochondrie, etc. Donc جميع حاجه délimitée par une membrane plus le hyaloplasme les lui-même il est constitué de cytosol اللي هو الماء ولا le gel اللي داخل la cellule والcytosquelette اللي هو la squelette de la cellule ولا الهيكل تاع الخليه. Donc هذه هي la différence بين le cytosol, le hyaloplasme, cytoplasme. Donc le cytoplasme مكون من morphoplasme و hyaloplasme. Le hyaloplasme هو cytosol و cytosquelette. دونك اذا حبيتوا تسموا لو يالوبلازم هو نفسه سيتوزول راح تلقاوه في لو بوليكوب. اذا قالوا لكم يالوبلازم معناتها نفسها سيتوزول. Donc, l'ultrastructure TAO-Hylix, c'est des inclusions lipidiques, des particules de glycogène, des particules d'amidon, des sous-unités ribosomales. Composition chimique TAO, c'est l'eau, des enzymes, des acides aminés, des ions, l'ARN, glucose, protéines, etc. Le rôle TAO, c'est le carrefour des réactions métaboliques. موقع تفاعلات الأيضية ou le lieu de synthèse et de dégradation des protéines. Donc, la dégradation des protéines تصرى في اليالوبلازم ولا سيتوزول إذا حبيتوا تقولوا. Donc, أنا واش راني حابة نوري لكم؟ راني حابة نوريكم une vidéo. Pardon. تشوفوا فيها قدامكم donc la cellule كيفاش دايره. نبداو بهذه. ماذا ما كاش بارطاج. دوك نبارطاجيكم. انا ماشي برك لا فيديو عندي ابري نبارطاجيها منه. فوالا. دونك اسكو راكو تشوفوا؟ Oui, madame. وي Oui, madame. Overview of cell structure. هكا يا اخي. Oui, madame. دونك نحيو برك الصوت باش تسمعوا صوتي انا. فوالا. دونك راح نديروا لا ستركتور دو لا سيل. دونك عندك هاوليك ان انيمال. دونك تدخلوا لداخل عنده ان تيسو. دونك راكم تشوفوا لي سيلول كيفاش راهم قدام بعضاهم. هامليك لي سيلول. هاي ليك لا سيلول انيمال كيفاش دايره. دونك واش فيها؟ فيها اون ممبران. دونك سي اون انجلي. دونك هاد لا ممبران هاي ليك البرانيه. الداخل فيها سيتوبلازم. راكم تشوفوا جميع واش كاين داخلها سيتوبلازم. داخل سيتوبلازم لو نوايو وداخل لو نوايو l'ADN. دونك هاوليك لو نوايو تاعنا والADN هاوليك سي ان كروماتين. خلاص هذه سي اون سيلول eucaryote. علاش؟ بس فيها لي زورغانيت ولا ممبران اللي ديليميتي باغ ولا النوايو ديليميتي باغ اون ممبران. دونك فوالا سي كومون عند لا سيلول فيجيتال ولا لا سيلول انيمال. برك الاخرى يكون عندها شغل محدد. دونك هذه سي لا سيلول بروكاريوت. خليه بدائيه النواه. واش فيها؟ ماتيريال جينيتيك بلا ممبران ديفو دون لو نوايو. هاكو تشوفوا فيها قدامكم. هامليك لي سيلول بروكاريوت كيفاش دايرين كيما باغ اكزومبل لي بكتيري. دونك راح نشوفوا لي زورغانيت. دونك لي زورغانيت سي العضيات. دونك اكو تشوفوا هذاك شغل الماء. هذا هو لو سيتوزول. انا دخلنا داخل لو نوايو من لي بور نوكليير.
دونك هاوليك l'ADN جزيئات الADN كيفاش دايره هاوليك لو كروماتين راكم تشوفوا الكروماتين ولا الخيوط الكروماتينيه كيفاش دايرين وهايليك لا ممبران نوكليير دونك هاو الكروماتين كيفاش يتحول الى كروموزوم شوفوا كيفاش يتحول هنا او كور دو ديفيزيون هاوليك لو نوكليول النويه مقر انتاج وشنو الريبوزومات لي ريبوزوم. بيان شفتوا كيفاش راهم يخرجوا ابارتيغ لي بار شوفوا وين يروحوا يلصقوا في الأغوجي اخرجي مدام. في الار جي هاكو تشوفوا فيها كل حاجه قدامكم كيفاش خرجوا من لي بار وراحوا يلصقوا في الار جي وهنا رانا في السيتوبلازم بيان سور خرجنا من لو نوايو منا هاوليك الار جي هاوليك الار ال اكسيتيرا دونك هاكو تشوفوا هنايا لي ريبوزوم كيفاش راهم لاصقين فوق الار جي دونك جميع حاجه شفناها في الفورماسيون كي درنا الوسمو راكم تشوفوا فيها قدامكم تتحرك دونك ما عندكمش حجه تقولوا بلي ما عندناش ايماجيناسيون وحنا ما نقدروش نيماجينيو اكسيتيرا دونك فوالا هذيك لا سينتيز تاع لي بروتيين راكم تشوفوا البروتينات داخل الجولجي بلوتو داخل الوسمو كيفاش يتسنتيتيزاو راكم تشوفوا الاخر لي ساكول كيفاش ولا لي فيزيكول كيفاش يتسنتيتيزاو هاي لا بروتيين راهي تتسنتيتيزا وراهي ديبلاسي باش تروح للجولجي دونك كانت في الغرانولو راحت للليس دوكا ها هي كيفاش تدخل للجولجي لداخل تزيد تصرى لها دي موديفيكاسيون دونك كيما كنا نديروا لا او غليكوزيلاسيون اكسيتيرا موديفيكاسيون دي سكر راكو تشوفوا كيفاش راهي تموديفيا ها هي راهي تتموديفيا ينزادوا لها دي سكر ينزادوا لها لي ليبيد المهم نابورت كيل اسمو n'importe quelle modification. Donc, avec les deux types de cellules, on a la cellule végétale ou la cellule animale. Donc, où est la cellule végétale? فيها le vacuole. Donc, ما عندكمش حجة كتشوفوا كل حاجة قدامكم. هادوما لي ليزوزوم. لي ليزوزوم وشنو قلنا؟ فجوات هاضمة. هاي جات بلعمتها باش تهضم لك لي كومبارتيمون داخل. فوالا. هاي هضمتهم عندنا لا ميتوكوندري هاي ليك دونك هنا ما هضرناش بزاف على الميتوكوندري المهم هي لإنتاج الطاقة عندنا اوسي سيتوسكيليت راكو تشوفوا لو ريزو تاع سيتوسكيليت كيفاش داير هامليك لي ميكروفيلامون هامليك لي ميكروتوبول دونك هنا عند لا سيلول فيجيتال دير لا فوتوسينثيز عندك لا سيلول فيجيتال فيها لا باروا وفيها الكلوروبلاست ولا التيلاكويد دونك هاوليك التيلاكويد يا اخي قلت لكم هو اللي يدير لك لا فوتوسينثيز هاوليك يدير لك لا فوتوسينثيز دونك بلوتو يكابتي لا لوميير هاي لك لا باروا سيلولير موراها لا ممبران دونك هادو كامل سي دي نوسيون شفناهم دونك هادو ما شفناهمش دونك فوالا عندنا الفلاجيل هادوما لي فيلوزيتي اسمهم لي سيل و الفلاجيل عند لي بكتيري شوفوا كيفاش راهي ديبلاسي لا بكتيري سبرماتوزويد تانيك سي النطاف الذكريه تاني عندها ان فلاجيل دونك نورمالمون بور سيت فيديو رانا درنا ريكابيتولاسيون لكلش شفتوا كلش قدامكم زيدوا une autre je pense باش تشوفوا شغل كيفاش يدخل سيتوسكيليت في لا فورماسيون ولا لا ديفورماسيون تاع اسمهم
دوكا الحاجه اللي راح نوريها لكم هي كيفاش تشوفوا لي موفمون تاع لا سيلول. هي فيديو سي فري بالك شويه لا كاليتي تاعها ناقصه، مي بصح باش تشوفوا لي اسمهم، باش تشوفوا الموفمون تاع لي سيلول، لي فوسفوليبيد كيفاش يتحركوا، لي بروتيين. تشوفوا هاد لا ممبران بلازميك هادو اللي كنتو تشوفوها برك على الورق، تشوفوها في لا رياليتي كيفاش دايره. دونك هادوما سي لي غلوبول بلون، رانا داخل وعاء دموي بلوتو. هاوليك ميكروتوبول، هاي ليك لا ممبران بلازميك. راكو تشوفوا لي بروتيين كيفاش راهم يزغدوا. هادوما سي دي فوسفوليبيد، هاهم هادوما سي دي فوسفوليبيد، وهادوك لي بروتيين اللي كانوا من الفوق. دونك هذا سي لو كوتي الدخلاني تاع لا ممبران بلازميك. شوفوا واش فيه. هذا سيتوسكيليت. راكو تشوفوا سي ان ريزو تاع جو خيوط داخل لا سيلول. ها هي لا بوليميريزاسيون. راكو تشوفوا لا بوليميريزاسيون كيفاش تصرا، لي غلوبولين الفا وبيتا كيفاش يتجمعوا، كيفاش يروحوا من الداخل لا سيلول داخل النوايو حتى لبرا لا ممبران. راكو تشوفوا كيفاش. راكو تشوفوا الفيسين وفين بلاستين. هاي ليك لا بوليميريزاسيون. راكو تشوفوا فيها لا مول اسمه الميكروتوبول كيفاش يتفورما. هاي ليك لا دي بوليميريزاسيون. راكو تشوفوا اسمه دينيين والكينيزين كيفاش راهم يخدموا. هاي ليك. دونك هذه سا ديبون، قادره تكون دينيين قادره تكون كينيزين، سا ديبون الا رانا داخلين ولا خارجين. راكو تشوفوا فيها كيفاش راهم ينقلوا لي فيزيكول. دونك هاوليك اسمو هامليك لي بور، هامليك لي بور خارجين يخرجوا لنا لايغين. دونك سي دي موليكول لي سوزونيتي ريبوزومال يسنتيتيزيو لنا في البروتين. دونك هذا سي ان ايغين. بون ماشي هذا، سي اللي قبله. هاوليك هاي ليك لا سينتيز. شفتوا كي كنا نديرو في الغيتيكولوم، شفتوا كي كنت نقول لكم تجي لا بروتيين اس ار بي تحكم الوسمو، تحكم لي سوزينيتي ريبوزومال مع لايغين وتجي تثبتهم مع الار جي. شفتوا كيفاش لصقت لهنا. هاي ليك هاي تسانتيتيزي في البروتين اللي تحتها. عاملك لي فيزيكول. ها هي اون ميم طون كينيزين ولا دينيين رايحه ومديه اون فيزيكول معاها. هاوليك نورمالمون هذا سي لو غولجي. نورمالمون غولجي هام يدخلوا فيه لي فيزيكول. ها هي نورمالمون سي اون اكزوسيتوز. شتو اكزوسيتوز كيفاش راهي تصرا. ها هي هاو الموفمون. راكو تشوفوا الموفمون تاع لي فوسفوليبيد كيفاش راهم يزغدوا. شتو لي بروتيين كيفاش. دونك هادوما سي دي ريسبتور نورمالمون يدخلوا. لا ما نخافش نكتبها. هاوليك لو غليكوكاليكس كيفاش راهو يلصق في اون سيلول باش يبرميتي لها لاديزيون ولا الالتصاق ولا لو ديبلاسمون اذا حبيتو تقول. دونك هذه سي اون غلوبول بلون راهي مديبلاسي ولا راهي رايحه. دونك هذا سي الدم والمكونات تاع الدم. راكو شفتوا لي ديفيرون كومبوزون تاع لا سيلول، دينيين كيفاش تخدم، كينيزين كيفاش تخدم. شفتوا كل حاجه جوغ قدامكم. دونك سبحان الله والله. كي تشوفوا كلش منظم مدام. كلش منظم، وكي تشوفوا حاجه قدامكم كيما كي تقراوها باينه بلي نو مادام. لينا ديفيرونس. دونك بعد نبعث لكم لي ليان تحبوا نعقلكم ولا تعاودوهم. يا مدام. دونك كمل لكم برك باش نوريكم انا ليكسبليكاسيون. دونك من داك نتوما كي تكونوا ما تعرفوش لي نوسيون ولا مازالهم يتلفوا لكم، دونك تقدروا تقولوا ما تعرفوش شنو هذوك. مي بصح كي انا سميتهم لكم تعرفوا هذه تحتاجوها، هذه تعرفوا، هذه ما تعرفوهاش. دونك واش قلنا تانيك، واش قلت نوريكم. كاين واحد لا فيديو حبيت نوريها لكم على جال كاين اللي ما فهموش سون دي فورماسيون. فوالا كاين اللي ما فهموش هذيك دي فورماسيون تاع سيتوسكيلات وكلش. كاينه واحد شغل اللقطه مهمه. مادام وي وي les
protéines les microfilaments d'actine, les protéines associées. La propyline, elle favorise la polymérisation ou dépolymérisation? الكالديسمن القديسمون. Le col des dents. كالديسمن دونك D'accord. راكم تشوفوا نورمالمون لو بارطاج هذا لا الو Oui, madame. Oui, madame. نورمالمون هذه هي لا فيديو اللي تشوفوا فيها لا ديفورماسيون تاع لا ممبران بلازميك. دونك هاي لك لا ممبران، هاو لك الجليكوكاليكس راكم تشوفوا فيه مع لي فوسفوليبيد، هاهم لك لي بروتيين واش نسميوهم اكسترانسيك دونك خارجيه، هاهم لك لي كانو والقنوات دونك سو سون دي بروتيين مازال ما نعرفوهمش داخلين في لا سيناليزاسيون. دونك دوك تشوفوا كيفاش تصرى اون كيما نقولوا ديفورماسيون دو لا ممبران بلازميك باستعمال وشنو هاد الغيزو هذا سيتوسكيليت. دوك تشوفوا كيفاش تصرى ديفيرونسياسيون ولا كيفاش تصرى هاوليك الغيزو تاع السيتوسكيليت ميكروتوبول ميكروفيلامون انترميديير ولا شوفوا كيفاش راهو يتبعد. شفتوا كيفاش راهو يتبعد هذا، شفتوا كيفاش بعد، وهادوما شفتوا كيفاش بعدوا باش يدخلوا دي موليكول باش لوندوزوم يتفورما. هاوليك هذه عمليه بلعمه ولا فاغوسيتوز، هذا اندوزوم. شوفوا السيتوسكيليت كيفاش تنترفينا، شفتوا كيفاش تدخل بصح في لا ديفوزيون. هاوليك شوفوا من بعد راح بصح في لا ديفوزيون تاع مقبيله تاع لي موليكول كيفاش دخلوا هنا لي موليكول هادو كيفاش دخلوا ديريكت اترافير لا بيكوش ليبيديك ودخلوا لداخل. دونك سي اون ديفوزيون سامبل سون ديفورماسيون دو لا ممبران. هاي لا ممبران بلازميك قعدت كيما راهي، وهنايا افيك ديفورماسيون دو لا ممبران بلازميك دونك ديفورمات كامل لا ممبران بلازميك والسيتوسكيليت تدخل. شوفوا كيفاش راهو بعد. دونك توجور سي دي بروتيين راهم يمشيو، بالك كاين اللي نعرفوهم كاين اللي ما نعرفوهمش. هاوليك توجور سي سيتوسكيليت دونك سي لا سكيليت دو لا سيلول الهيكل تاع الخليه، وهادو دي موليكول سي ان سينيال. هاوليك سي لا سكيليت تاع لا سيلول soit les microtubules, les microfilaments intermédiaires, etc. هنا دخلنا داخل لا سيلول سي l'ADN. دونك دخلنا داخل النوايو باردون سي l'ADN سي سلتين من الADN. هامليك الوسمو هامليك واش يقولوا لهم لي زيستون. فوالا سي دي زيستون. واش دايرين عليهم l'ADN. l'ADN. فوالا هذايا سي ان واسمو ADN. Voilà, là, c'est un ADN polymérase, pardon. نهاوليك كيفاش يصراو ولا كيفاش تصرى لا فورماسيون تاع الكروموزوم. شتو كيفاش كان عندنا واسمو واش يقولوا له، كان عندنا ان فيبر نيوكليوزوميك دونك فيه فوالا كانت فيبرو خيط من النيوكليوزومات. واش بدات تصرى لهم كوندونساسيون. واش ولات ان فيبر دو سولينو. فوالا شوفوا كيفاش تصرى لهم، شوفوا كيفاش راهم يتجمعوا باش يولوا كروموزوم. دونك هذا سي طريقه تاع التجمع تاعهم، ربي سبحانه خلقهم هكا. المهم يتكدسوا فوق بعضاهم باش يشكلوا لك وشنو كروموزوم. شوفوا كيفاش راهو التشكل تاع الكروموزوم تاعنا. هاوليك الوسمهم كيفاش يقولوا لهم لي ميكروتوبول دو فيسو ميتوتيك. شوفوا كيفاش راهم يتجبدوا في الكروموزومات. دونك هادوما سي ان تيب تاع لي ميكروتوبول.
Ce sont les microtubules labiles. Ah, راكم تشوفوا فيهم c'est les microtubules labiles. فهمني كيفاش يتجبدوا منا ومنا باش يفصلوا لك الكروموزوم تاعك. تشوفوا كيفاش يبداو يتجبدوا فيهم. نص يجبد منها نقسموه الكروموزوم تاعنا وكل بارتي من لا سيلول تبدا تنقسم باش تشكل لنا دو سيلول فيه. هذه واش نسميوها؟ لا سيتودييغيز. سي ان مو فريمون امبورطون. الاختناق الخلوي. دونك ابري لا ميتوز ولا ميوز تصرى لك اون سيتودييغيز. هاي لك كيفاش نقسموا لي دو كومبارتيمون تاع لا سيلول. ها هي هنا سيتودييغيز. فوالا. دونك هذه سي لا دوزيام فيديو. دونك اللي سقساتنا واش من شابيتر سي اون ريفيزيون جينيرال. ما كاش ان شابيتر. سي اون ريفيزيون جينيرال على كلش. دونك هاوليك لا سكيليت تاع لا سيلول. ها هو سي ان ريزو دو سكيليت. ها راكو تشوفوا لهنا. هاوليك ها لي ميكروتوبول لي فيلامون انترميديير. شوفوا كيفاش راهم مدخلين في بعضهم. هذا داخل في هذا. ما كاش حاجه وحدها مفصوله. هاي ليك لا بوليميريزاسيون. هاي ليك لا دي بوليميريزاسيون. ها بوليميريزاسيون. Madame, il n'y a pas de partage. Ah, d'accord. Pardon. مادام نوايو انترفازيك نديرها. ماشي اليوم رانا نديرو ريفيزيون او فور ا ميزور بالعقل. دوك هكا كنت تشوفوا. Oui. Oui. Très bien. هاي. دونك هاي ليك سكيليت تاع لا سيلول راكم تشوفوا فيها. شوفوا الداخل كيفاش راهم متداخلين ما بيناتهم. هاي ليك لا بوليميريزاسيون تاع لي موليكول لي تubulines الفا بيتا لو تيوب كرو. هذا سي ان ميكروتوبول باسكو سي ان تيوب كرو. هذيك اللي من هيك كانت دي بوليميريزاسيون. هنا بوليميريزاسيون. هاي ليك دي بوليميريزاسيون. عامليك لي بروتيين. راكم تشوفوا بلي كاين ديفيرون تيب دو بروتيين. شوفوا قدر تكون لا ميوزين 1 2 واسمو الكولشيسين بيمبلاستين. دونك هذا سي لاكتين. هاو لاكتين جي كيفاش يتستف. شفتوا لاكتين جي خلاص. هادوما لي واسمو هذا لي ميسكل. دونك لا كونتراكسيون ميسكولير. شفتوا انا كي كنت نقول لكم اذا تشفاو في لا فورماسيون. باردون دقيقه نعاود نولي باسكو هذه لقطه امبورطونت. شفتوا في لا فورماسيون كنت نقول لكم بلي لي ميكروتوبول ميكروفيلامون انترميديير سير للديبلاسمون تاع لا سيلول. راكو تشوفوا واش معناتها ديبلاسمون تاع لا سيلول. راكو تشوفوا لهنايا هذه سي لا ممبران بلازميك تاع لا سيلول. هذا سي نقولوا سيتوسكيليت اون جينيرال. لاس سيتوسكيليت شنو يدير؟ راهو يروح لان كوتي من لي كوتي تاع لا سيلول وراهو يتفورما باش يطبع لا سيلول. شوفوا كيفاش راهو يتفورما. دونك لا سيلول كانت هنا نوليو نلقاوها هنا. دونك هاوليك لي بروتيين اللي لصقوا لنا لاكتين جي. دونك فوالا خلاص لا فيديو. اسكو راكم تستوعبوا ولا زدتوا تبحرتوا؟ الو. Oui, وي madame. مادام. Oui, madame, c'est clair. فوالا كنت تستوعبوا واش راني نهضر. Oui, madame. واش كنتو تقراو ديجا من قبل. Oui, bien sûr, madame. تري بيان. دونك كي راكم تستوعبوا وراكم تشوفوا قدامكم هذاك هو لو بلوز امبورطون. عفاز ما في المكتب. كيفاش؟
دونك هنايا نورمالمون حنوريكم لو ترونسبور كاين بارطاج. Oui, madame. كاين. Très bien. Donc هاوليك سي لو ترونسبور. دونك هنا وين دخلنا داخل هاوليك لي ميكروفيلوزيتي ولا الزغابات راكم تشوفوا فيهم كيفاش دايرين. هاوليك داخلهم واش كاين اون ممبران. دونك هذه سي لا ممبران بلازميك تاعهم. واش دير ان ترونسبور. شوفوا النقل تاع البروتينات باغ دي كانو لي كانو ادريك بروتييك. دونك هذا سي لو ترونسبور باسيف. شوفوا لو ترونسبور باسيف سي ا ترافير لا بيكوش ليبيديك. شوفوا كاين دي موليكول ماهمش يقدروا يدخلوا راكم تشوفوا من الفوق راكم يصدموا هنا ويخرجوا. بصح كاين دي موليكول شوفوا كيفاش راهم يجوزوا ديريكت. شوفوا هنا شوفوا هنا شوفوا هذا هو لو ترونسبور باسيف. ها وكاين دي موليكول راكم تشوفوهم يصدموا ويعاودوا يولوا هذوك معناتها ما يدخلوش. ها شوفوا كيفاش راهم يجوزوا لتحت. هذا سي لو ترونسبور باسيف. قادر يكون اترافير دي كانو. ها شوفوا لي كانو ادريك وايونيك. ها قادر هذه باغ اكزومبل تكون دي زيون. شوفوا كيفاش راهم يخدموا. كاين اللي يدخلوا ديريكت منا وكاين اللي يحتاجوا قنوات. ها لي كانو يدخلوا ديريكت منهم. دونك عندنا دو تيب دو ترونسبور. ها هامليك لي كانو ادريك. ها هي جزيئه الماء. شوفوا كيفاش راهي تدخل وتخرج. شفتوا هذا سي لو ترونسبور باسيف. دونك نروحوا لو ترونسبور اكتيف. نعملك لي بومب صوديوم بوتاسيوم. راكم تشوفوا كيفاش راهي تيوتيليزي لينيرجي هنا. ها شوفوا ها هي تيوتيليزي لينيرجي باش تخدم. دونك خساره ما لقيتش كاليتي عاليه تاع هاد لا فيديو سينو ندير لكم كاليتي عاليه. زيدوا وهنايا واش نسقيولو هذا لو سامبور ولا لونتيبور. Le Saint-Port. لو سامبور. علاش راه يدخل دو تيب دو مول. راه يدخل هاد الصفوره ويدخل هذه La même direction. فوالا. شوفوا كيفاش راهو يدخلهم في زوج. سي لو سامبور. دونك زوج تاع لي موليكول مختلفين يدخلهم في نفس الاتجاه. دونك عندنا مدام زولوندوسيتوز لا ميم ديريكسيون بصح وحده عكس التدرج ووحده نفس التدرج. لا لو سامبور يدخل في زوج عكس تدرج التركيز. ليش نسمعه راحت كونيكسيون تاعك. داكو مدام فهم. ايا لا كونيكسيون تاعك سي بور سا ماهوش يبان. وكان انا لا كونيكسيون تاعي انا كنت تنديكي لي لهنا. دونك هنا سي لوندوسيتوز وليكزوسيتوز. عسوا مليح لوندوسيتوز كيفاش تصرا وليكزوسيتوز. عسوا مليح. هذا سي وشنو اخراج. هاي تطرح. دونك هذا سي ليكزوسيتوز. شوفوا لوندوسيتوز. دونك هذه سي اون بينوسيتوز. علاش دخلت دي بتيت موليكول. دونك هنا سي لا ديفوزيون دي غاز. شوفوا لي غاز كيفاش تصرى لهم اون ديفوزيون سامبل. دونك الغازات. فوالا رانا في لا ميكروفيلوزيتي اذا جينا خديناها كوم اكزومبل. دونك جو بونس هذه سي بون. نروحوا لحاجه واحده اخرى واش نوريكم لي موفمون دو لا ممبران بلازميك.
كاين بارطاج. Oui, Très bien. Oui, madame. Oui, madame. madame. كاين البارطاج. دونك هذه سي اون سيلول كيفاش يصرى لها موفمون ولا كيفاش تتحرك. فوالا اكزاكتومون واش رانا نحوس. شفتو فوسفوليبيد كي كنت نقول لكم يتحرك، لي بروتيين يتحركوا، هاكو تشوفوا في فوسفوليبيد كيفاش راهم يبوجيو، وهاكو تشوفوا لي موليكول كيفاش راهم يدخلوا ويخرجوا. دونك هذه سي لا ممبران بلازميك، ها هي راكو تشوفوا فيها قدامكم. هذه سي اون ممبران بلازميك. دونك هذه سي لا ممبران تاع لا سيلول الاولى، وهذه هاي لا سيلول دوزيام. هاي لك هامليك لي ريسبتور كيفاش يتعرفوا على بعضاهم. انا هبطنا لتحت للسيتوبلازم. هادو كامل سو سون دي موليكول و دي زادابتاتور. من برا نلقاو دي ريسبتور، من داخل دي زادابتاتور. ما يهمكمش نتوما، معليش كي تقراو لي موليكول باش نتوما باش تفهموا برك. شوفوا لا ممبران بلازميك نتوما اللي يهمكم هنا، هام لي فوسفوليبيد كيفاش راهم يزغدوا. شوفوا هنا، وهادوما لي موليكول اللي راهم داخلين خارجين كل وحده والمهمه تاعها. دونك هادو سي لي ميتوكوندري. هنا يتصرى دي بوليميريزاسيون للوسمو، دي بوليميريزاسيون لي ميكروتوبول اذا حبينا نقولوا. علاش؟ باسكو هاد لا فيديو ماهيش تاع لا ممبران بلازميك، هاد لا فيديو تاع واحد لو فينومين اللي اسمه لابوبتوز. سي لا مور بروغرامي دو لا سيلول. سيلول كي تكمل المهمه تاعها لو كور اومان لازم يتخلص منها. كيفاش يتخلص منها؟ يبعث لها دي موليكول. راكم تشوفوا هذوك لي موليكول الحمر اللي كانوا يزغدوا بزاف، كانوا يروحوا يقتلوا ولا يفك كل كومبوزون لي كومبوزون تاع لا سيلول. دونك راحوا لي ميتوكوندري، راحوا لا ممبران بلازميك، راحوا السيتوسكيلت. دونك فكوا كل كومبوزون. دونك حنا ما يهمناش هذا لو فينومين تاع لابوبتوز، مي بصح يهمنا كي فكك باغ اكزومبل باردون كي فكك باغ اكزومبل الميكروتوبول، كيفاش صرات لا ديبوليميريزاسيون تاع الميكروتوبول. دونك هذا واش يهمنا. هاي ليك سي لا مور بروغرامي تاع لا سيلول، سي لابوبتوز نسقيوها. هذا ما كان. دونك هاد الخليه راهم يتخلصوا منها. فوالا هاي تنحات من بلاصتها قاعيتك. شوفوا كيفاش ولات جوغ تخلصنا منها تو سامبلومون. بعد واش عندنا هنايا موليكول. فوالا لو ترونسبور سيلولير. فوالا هذه سي اون فيديو شابه بيسك اتش دي. دونك نكملوا معاها. هذا واش قاعد لنا سي هذه اي بارطاج. Oui, madame. دونك الغنيه عن التعريف لاشان هذه النيوكليوس تقدروا تشوفوا فيها حياتكم كاعيتكم نتوما تقراو في لا بيولوجي. جميع حاجه تحسوا عليها تشوفوها اون انيماسيون قدامكم. نوصيكم بهاد لاشان اسمها نيوكليوس. دونك ندير لها بوبليسيتي وقليل عليها. انا وحده عاونتني سورتو في لي موليكول. دونك تخدم بوكو بلوس تو سكي كونسيرن لا دي ان اكسيتيرا. دونك تشوفوه قدامكم. عفايس صعاب ما نقدروش نيماجينيوهم،
دارت لهم une animation. Donc من بينهم le transport passif ou le transport actif. Donc c'est en anglais mais quand même تقدروا تاكتيفيو اسمها كيفاش يقولوا لها تاكتيفيو الترجمه ولا الاخر في اليوتيوب نورمال. ومام تقدروا كي تشوفوا لي كور تاعكم تفهموا. دونك سي اون انيماسيون كيما راكم تشوفوا. ها هذا سي لو ترونسبور وشنو باسيف ولا اكتيف؟ باسيف. باسيف سي لا ديفوزيون سامبل. راكم تشوفوا لا بيكوش ليبيدي كيفاش دايره. ها هي الطبقتين الفوسفوليبيدتين. هذه سي لا كوش اكسترن دونس سي لو فويي دونس اكسترن وهذا سي لي فويي دونس انترن وهنايا سي لو فويي كلير. دونك هنا 2 نانومتر 3.5 نانومتر. دونك هذه سي لا ممبران بلازميك. هاوليك الجليكوكاليكس خارج منها نكون تشوفوا فيه. دونك يمدنا ان ايبيسور اون بلس. هام لي بروتيين بيريفيريك ولا البروتينات السطحيه وراكم تشوفوا في لا ديفوزيون سامبل قدامكم. ها لي موليكول راهم يجوا منا يدخلوا لهنا. ها مع تدرج التركيز. ها هي افيك لو غراديون دو كونسونطراسيون. شوفوا كيفاش راهم يدخلوا. دونك هذا واش نسميوه لو ترونسبور اكتيف. راكم تشوفوا الانرجي كيفاش يتخدم باش يخرج لي موليكول عكس تدرج التركيز. قالوا لك هنا بلي هذه سي لينيرجي وهادو لي بومب نزقيو لهم. دونك هذه تخدم اوتوماتيكمون. ها هي قال لك هنايا تمشي اوتوماتيكمون دونك بطريقه عفويه. وهنا كي نسحقوها دونك فوالا راح تخلص لي 1 مينوت نخرجوا ونعاودوا نولوا باش نديروا لي زيكزارسيس.